الإنسان إذا دخل الجنة، إذا وضع أول قدم في الجنة والله إنها ما ترجع، لأن الله عز وجل يقول خالدين فيها أبدا. سئل الإمام أحمد متى الراحة يا إمام؟ متى الراحة يا إمام أهل السنة والجماعة؟ قال الراحة عندما توضع أول قدم في الجنة. بارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يا إخواني، الخمر اللي في الدنيا يصدع الإنسان بسببه، الخمر اللي في الدنيا يضيع هذا الخمر عقله، أما خمر الآخرة لذة للشاربين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. إذا شربت خمر الجنة ما يصدع راسك ولا يذهب عقلك، لذة للشاربين. والعجيب أنه ليس نهرا واحدا، أنهار من خمر، أنهار من خمر، مو نهر واحد. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. كيف سلاما سلاما؟ كيف؟ إذا دخل المسلمون الجنة الملائكة تسلم عليهم وهم يسلمون على بعض، والله يسلم عليهم. تحيتهم يوم يلقونه سلام. إذا الله عز وجل سلم عليهم أهل الجنة يردوا على الله فيقولون اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أهل الجنة إذا دخلوا الجنة لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، ووقاهم عذاب الجحيم. أبشركم بشرى، قولوا بشر. أهل الجنة يبتعد عنهم الكدر والنكد، لأن ربي يقول فرحين بما آتاهم الله من فضله.